כאן יחיידו, כאן יחיידו, בטח. אומי כאן דשאל, תשתרי, בז, בז, הבד, בז, רוצה לדגול לה, חייד לי סמלה לזהרה. יחייד, מה דוגמה פה, ומה, סמלות, משהו יפה. הוא שונה לעיד, לבית ליד, قالوا كلهم بالرمكل كلهم يجوا يصطفوا يصطفوا في صريف كبير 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 وانا من فرحتي دولي سم الله حالي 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 نقش نقش مليء فرحي هيك هيك اسمها يفا يفا وقتها خلص البقديم حقي طرحت انا هنا واصطفيت لبست القميص السم الله وروح صرت عند امي تقول لي بنتي يو يا بنتي وين البقاديم؟ بو با با بيتلين قالت يو يما نسيتهن في القاع نروف انا فرحت صرت الدين ما عاد بش ايتها لما ترى يخلص عين البنات وهم يشلوا البقاديم حتى منين بدها هي لي قرقوش هي لي مقرمه فسمله